السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو الجديد، مغامرات الرعب زائد 18، حلقة 11. كتبت لكم هاي القطعة قبل لا تبدي هذا الفيديو، يعني اللي يخاف لا يباوعه. الفيديو هي قصة، لا مقاطع فيديو ولا هاي. قصة عن امرأة في المستشفى عام 1972. جولت بالمستشفى، كان كل ما واحد يبغى عليه يلعب نفسه ويخاف. وهي ما عندها حواجب، على شكل دمية، تشبه الدمية. وماكلة جثة مال بزوني والدم، وكانت لابسة ثوب أبيض مغطى بالدم. وفجأة زوعت جزء من جثة مال بزونة، أخذوها للطوارئ. فما حد من الأطباء يفحصها، يخافون وما يتحملون خلقتها أصلا. طبلها الدكتور، رجع ثانيتين، لا رجع خطوتين، عفوا من الخوف. قال لها: من انتي؟ قالت له: استغفر الله، استغفر الله، انا الله، استغفر الله، استغفر الله. اكلتها من حنجرتها، عضتها، والاطباء كلهم انهزموا، وجوا رجال الامن واكلتهم هماتين، وسنونها كانت حادة. وبهاي صورتها شفتوها. والدكتور المسكين وقع، واخر ما شاف عنده تاكلهم هذولا رجال الامن. وراها اختفت، وما حد يبوع عليها، وما حد يشافها، وما حد سمع عنها ابد. كانت هاي القصة في عام 1972 شهر حزيران، وهاي صورتها الحقيقية. بس تخوف مو؟ هي تباع شكل دمية. هاي قصتها، سمعها ما سمعها. اوكي شباب، وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى الحلقة تعجبكم، لا تنسوا اللايك، اشتراك بالقناة. معكم احمد المونستر، مع السلامة وباي.